السؤال الكلاسيكي اللي نطرحه كاع الجزائريين اللي وجدتهم هنايا، وقتاش جيت هنا في بوسطن؟ كيفاش جاتك الفكرة باش تجي هنا بوسطن وماشي اوروبا ولا منطقة اخرى؟ انا جيت en 2016 و pourtant كنت عايش في المانيا وهوت الجزائر وعاود طلعت لامريكا. انا نبغي نديكوفري، ديكوفريت l'Europe كاع، l'Europe complète، donc كملت مع l'Europe عاود طلعت لامريكا. انت ما تقدرش تقعد في بلاصة واحدة؟ لا، impossible، même هنا في ماساتشوست كل خطره وين نحل في بلاصه. حليت في مادفورد، حليت في كامبريدج حدا هارفارد، ودروك في سالم في مدينة الاشباح. صح، انت ربما كما كاع الجزائريين جيت بفيزا سياحيه، تاشيرة سياحيه، ومن بعد ربما عجبتك المنطقة استقريت فيها. احكي لنا كيفاش كانت البدايات تاعك هنا في بوسطن ولا في امريكا؟ والله كل شيء مكتوب تاع ربي سبحانه. سبحانه. احنا دائما نشدوا في الله، ودعوة الخير تاع الوالدين عاونتنا بزاف. وقلت لك toujours les anciens، كيما انايا في ال domaine تاعي تلاقيت مع السيد احمد عواد الله يرحمه، وكان هو chef cuisinier تما في ال restaurant اللي دخلت نخدم فيه، وعلمني الحرفة وكاع، donc وهو اللي m'a encouragé باش نقعد. احكي لنا، قبل ما تحكي لنا على ال domaine تاعك المطعم ولا الاكل، احكي لنا كيفاش جاتك الفكره. شوف، دائما نبغي نسقسي انايا، الشهر الاول تاعك هنايا، الاسبوع الاول، العام الاول، بدون شك كانت صعوبه، ماشي رواحك، كاين بزاف اللي يشوف في التلفزيون، يشوف بوسطن، يشوف فيلادلفيا، يشوف دالاس، يشوف ميامي، يحسب امريكا. انت تجي اليوم غدوه راك بالكابريولي تاعك. فهمهم يا امين، كيفاش العام، السنة الاولى كيفاش فوتها هنا؟ صعيبة هي الغربه، سواء هنايا ولا في اوروبا. أي منطقة. في اي منطقه. شغل هنا في امريكا تحس بها باللي غربه، double غربه. خاطش البعد، المسافة بعيدة بزاف باش تهود للبلاد، تدي لك 2 jours غير باش تهود الجزائر، donc والصعوبة شنو باغي نقول لك، قلت لك انا par exemple انا واحد من الناس، هي من تكون تاقي في ربي سبحانه وشاد في الله وتكون خدام ودير في قلبك كما يقول لي بويا، وجه ولا تحية. تحية تحية. لخمس عباس. نسلموا عليه. donc دائما اليك تكون حربي. اليك تكون تخدم في هذه البلاد، ما تلقاهاش طايبه باش تجي هنايا. ماشي سهله. واه، باش تجي هنا وتقول زعما ندير دراهم وندير دولار ونقعد هنايا وندير بالخوف، non، ماشي كيما هاك. تجي تاع من 6 تاع الصباح تخدم حتى 10 تاع الليل، normal، 6 ايام في السيمانه، 7 ايام، open close. كاين اللي يخدم حتى زوج خدمات. normal، كاين يكملوا معانا حشيه، يخدم part time هنا، part time لهيه، يركب يروح خدمة اخرى. par exemple انا ال domaine تاعي normal كانت 6 jours par semaine، 12 jours par 4 days، زعما the whole day، من الصباح ما تشوفش ولادك، ما تشوفش la famille تاعك حتى الليل، donc c'est pas facile غير هادي. c'est pas facile. على ذكر الاولاد، انت ربما على خلاف الكثير من الناس اللي جاوا هنايا، امين، انت جيت بالاولاد تاعك، بالعائلة تاعك، ما شاء الله، واستقريت هنايا، تسمى المسؤولية تكون كبيرة خير اكثر من اللي تجي وحدك célibataire. bien sûr. عندك مسؤولية تاع روحك والمسؤولية تاع اولادك. bien sûr، انا جيت marié، bon بناتي زايدين هنا. نوجه لهم تحية، الله كيسموهم، الله يبارك. مريم وياسمين. ما شاء الله، مريم وياسمين، تحية مريم وياسمين. باباكم ما شاء الله، الله يحفظه، وراه يتعب على جالكم. راكم تشوفوا، راه هنايا جينا لقيناه خدام ولا بتريكو تاع l'équipe nationale. l'Algérie. l'Algérie. donc هذه هي، واللي يجي célibataire ثاني كاين طريق واحدة، ما كانش deux chemins هنا في ماري. كاين خدمة sérieux sérieux، تكون compétent، خدام في n'importe quelle خدمه. هذه اللي غادي باين نقولها لكم، يغسل مواعين. انا بديت نغسل مواعين، انا بديت في ال restaurant اللي بديت فيه، جاي من الجزائر، انا قاري droit وقاري avocat وكاع وخادم في الاتصالات، donc انا ما عنديش كاع حرفه من قبل من الجزائر. نديرو stop هنايا امين. ايوا، انا نبغي هذه الامور هذه، نبغي هذه الاشياء هذه باش نديرو entre parenthèses. امين ما جاش هنا كيما نقولوا حنايا، جاب الدبلوم تاعه، شهادة licence في الحقوق، وخدم كان اطار ياك؟ شهادة الكفاءة المهنيه. الكفاءة المهنية تاع المحاماة، وكانت عندها خبره وتجربه في العمل في الجزائر في مؤسسة عموميه معروفه، معروفة جدا، كان اطار. وكي جا هنايا قال لك ماشي سهلة. alors نتخيلوا حنا الناس ما عندهم لا قرايه ولا خبره ولا حتى مهنة في يديهم. نعاودوا نجدوا، نعاود نعطيك la parole انت والكلمة ليك انت. انت عندك شهادة licence وشهادة كفاءة مهنيه، عاودها لهم سي امين. oui، هنا عندي licence باش في ال droit وعندي ال CAPA تاع المحاماة. الله يبارك، الله يبارك. وعندي تاني un DEA في الترجمة المانية فرنسية في جامعه في ميونخ. الله يبارك. في باساو في الحداده تاع l'Autriche قريت. الله يبارك. وعاودت الباك تاعي في المانيا وقريت، donc نتكلم المانية، انجليزية، دروك اسبانيه. انا اسبانية جداتي الله يرحمها كانت تهضر اسبانيوليه، ليخيا كروطه، وانا من خدمت مع اسبانيول هنا. بوشطه. بوسطه هكذا. ونوجهوا تحية رشيد اور على هذه الكلمات اللي قلتهم. رشيد اور يعطيك الصحة ونبغوك بزاف، ça fait plaisir. تحية من بوسطن الى رشيد اور في وهران، ياك؟ في وهران. déjà بوسطن وهران ذاك من بوسطن وهران direct، وتزيد تشوف نصرو معاك هنا وكاع في بوسطن وكاع، ça y est، ما تحسش كاع بالغربه، ça fait plaisir. و la famille بوعوله و la famille الخمس، dédicace كاع la famille. باش ما ننسوا حتى واحد، نخلوها مع النهاية ونعاود نجبدوا كاع الاهداءات تاعك. عاود بدا لي السي امين، ما تهربليش. علاش تهرب لي؟ انت جيت بالكفاءه المهنية تاعك تاع المحاماة وجيت بالتجربة تاعك، وكي جيت هنا واش خدمت مع الاول؟ انا من دخلت ال restaurant جاي في كامبريدج ورسلوني عنده رجال اللي عايشين هنا، قالوا لي روح حوس على خدمة تما وغادي تلقى فلان الله يرحمه. donc من دخلت انا لل restaurant، السيد الكلمة الاولى اللي قالها لي: تعرف دير؟ شفت فيه، قلت له: انا زعما في الكوزينة jamais ما خدمت في الكوزينه، بصح نقد نتعلم، توروني ندير هادي نخدم، انا راني جاي نخدم. اي نعقل دخلت معاه نخدم وثمن كيما نقولوا حنا حاجة قليله. حاجة قليله. يا ربي لا كفاتك. حاجه، لا، حاجة قليله. وهذا اخر زعما في بلاصي في هذيك بهذاك السومه. انا نعطيكم conseil من تجي هنا امريكان شي par exemple، زعما دروك راه عندي restaurant، نعطيك conseil من كنت خدام انا ونغسل المواعين ونقي وتعلمت حرفه وتعلمتها كاع من ال début من تحت حتى الفوق حتى لل chef cuisinier، تسمى من ال dishwasher من نقي المواعين. انا ال conseil اللي نعطيه لك، من جيت يدبروا لك خدمة وكاع، شي الكلمة الاولى اللي تقولها، تقولها شحال تعطيني، شحال نخلصني. جماعه، من تجي هنايا خدم بين حنة يديك، خدم trabajo ومن بعد عاد سقسي على dinero، على دراهم. كي تفرض روحك بعدها. منين تفرض روحك وتبين تما عاد تقد تسقسي على وتجي عليك وتسقسي على دراهمك ويعطوك دراهمك ويعطوك حقك وتدي كيما المولا حرفه. شو هو؟ الا تتعلم ولا ت sacrifier، c'est un sacrifice. يعطيك الصحة. كاين اللي يدير هذا le choix، كاين هذا le choix اللي يجيه صعيب، كاين اللي يجي. انا شنو نقول لكم، اللي يجي هنا يجي بدراعه، هذه هي، يجي يخدم باطاي هنا، تخدم من الصباح لليل. اذا فوت عام وانت خدام وما درتش دراهم ولا ما درت situation، اروح عندي. problème راه فيك تما. اه، problème راه فيك، اروح عندي انا نفهمك شكاين.